كؤوس الخمر يا صوفيا في المنام؟ بصي، هو طبعا الخمره معروفه انها فيها مال شبه حرام، يعني في شبهه حرمانيه. ولكن في حاجه، لو المراه الحامل شافت ان في كاس خمر، معنى كده انها هترزق ببنت. يعني ملهاش دعوه بقى بالحته دي خالص. دي معناها ليه بقى؟ لان الستات ناقصات عقل ودين، فمش كامله. الكمال لله سبحانه وتعالى، لكن الكمال ان البني ادم يكون يعني ايه، مكمل دينه. فهي ناقصه، هتيجي بنت ناقصه. الخمر ناقص، يعني ناقص اللي هو عنده حرمانيه، شبهه حرمانيه. فما فيش تماما اللي هو الخير. فمعنى كده بنت هترزق.